كتشوفوا البنات، عندي هنايا دابا درت، غادي ندير واحد الدجاجات في الفران. عندي هنايا العطريه، عندي هنا واحد شوية ديال الملحة وشوية ديال الكمون، معلقه صغيرة ديال قزبور يابس، معلقه صغيرة عاود ديال السكينجبير، معلقه كبيرة ديال التحميره، ومعلقة صغيرة ديال الخرقوم البلدي. غادي نزيد شوية ديال الكيتشوب، شوية ديال الموطارد، شوية ديال الصوجه. غادي نخلطها وغادي ندير شوية ديال الماء، ندير غير شوية ديال الماء، غندير واحد شوية ديال الهريسه. درت واحد شوية ديال الهريسه وغادي نخلطهم بيديا بحال هكا. نجيب شوية الثومه بودره، غير شوية. الا عندكم الثومه الاخرى ديروها. زدت واحد شوية ديال الماء. كما كتشوفوا البنات، هاني صايبت دابا هاد الشرموله هادي. غادي نشرمل هاد الدجاج. حتى كندخلو الشرموله كاملة. ها شتي بحال هكا كنخليوهم شوية. نتوما شرملوهم على الاقل كاع الا بغيتو تلاخر شرملوهم بالليل وخليوهم. انا راني مزروبه بهم. بنات جبت هنايا واحد البصله غادي نشلطها ونجيب الكراده احسن. نشدو غادي نكبها هنايا في هذا لاصوص اللي بقات لي هنايا الشرموله. البصله ولا داك الشرموله اللي بقات لي دابا غادي ندير فيها واحد شوية ديال الزيت. غادي ندخلها دابا للفران. كتشوفوا البنات عندي تما داك الهليم مازال ما تحمروش، غادي ندخل هادي واخا هادي غادي ندخل هادي.